بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. درس اليوم وهو لا ديوريز pour un patient alité، يعني كمية التبول، كيفاش نقدروا نحسبوا كمية التبول للمريض في السرير. رايحين نعرفوا درك بلا سونداج فيزيكال، مادام المريض راهو راقد في السرير، يعني المريض راهو عنده اون سوند فيزيكال. رايحين نعطيو لكم لا سوند فيزيكال هذه وش هي، والماتريال بور فير لا سوند فيزيكال وش لازم كون ماتريال بور فير لا سوند فيزيكال، وكيفاش رايحين نكالكيلو لا كونتيتي دي جورين بار 24 اور في لابوش دي جورين لو كولكتور جورين، وكيفاش نسجلوها في ورقة المراقبة الطبية. سونداج فيزيكال درك نعملو ان بتي شيما. كاين لي ران، لو دو ران، كاين لو دو ران، كاين لو دو زوريتير، لو دو زوريتير، كاين فيسي، كاين فيسي، وكاين لوريتر، لوريتر لوريتر، هذوما لي ران. لا سوند فيزيكال رايحين نعدلوها، دوك نعدلوها افيك ان اوتر كولور. رايحين نعدلو لا سوند فيزيكال، سيتادير لا سوند فيزيكال تعدل لهنا، تدخل على لوريتر المياه، لوريتر في البيسي، ورايحين كاين بالونمون هذاك، رايحين اون فا انجيكتي سيروم سالي في البالوني هذيك لابارتي هذيك، تدقنفل من هنا، هذه تتعمر بالسيروم سالي، تقنفل كوم بالون، سادير باش السوند فيزيكال هذيك ما تجليسيش، ما تزلكش وتخرج للمريض. ورومارك لا سوند فيزيكال بعد ما نعدلوها جينيرالمون نعدلوها فوق في خد المريض، او ديسو دو لا جامب دو مالاد، مش او ديسو، نعدلوها جينيرالمون او ديسو دو لا جامب دو مالاد، ونفيكسوها بالسبارادرا. درك هذا بتي شيما يعرف لينا لا سوند فيزيكال كيفاش يعني نبلاصوها. درك رايح نعرف ليكم لو ماتريال، واش لازم ماتريال كوم واش هي لا سوند فيزيكال، انا نعرف لكم لا سوند فيزيكال والماتريال تاعها. درك رايحين نقدموا لكم لو ماتريال نتاع لا سوند فيزيكال، كيفاش نحضروا الماتريال بور فير اون سوند فيزيكال. Bien sûr, عندنا lavage des mains avec des savons et de l'eau، هذاك هذه سيستيماتيكمون قبل اي عمل نقوموا به، وبعد اي عمل رايحين نعدو اللافاج دي مان، هذا سيستيماتيك. بعد لافاج دي مان نعدو لو جيل هيدرو الكوليك المعقم، نعقبو على ايدينا، هذا ابري لافاج دي مان. بعد المعقم رايحين درك نقدموا لكم لو ماتريال. هذه هي لا سوند فيزيكال، فوالا هذه هي لا سوند فيزيكال. سوند فيزيكال هذه بور اوم، وكاين لي سوند فيزيكال بور فام. لي سوند فيزيكال هذوما عندهم سادير بور لونفون زي وبور لادولت زي. نمشيو بالسياش، السياش على قد ما تكون صغيره على قد بور ان اونفون، على قد ما تكون كبيره سي بور لادولت. بيان سور كي نجيو نعدو لا سوند هذه رايحين نقرو لا دات دي برومبسيون تاعها، مده الصلاحيه تاعها، اسك بيريمي ولا ماهيش بيريمي، ونشوفوا السياج تاعها المطلوبه اللي كتبها الطبيب في وصفه طبيه، اسك سياج 16 18 14، رايحين نثبتوا فادي، ومده الصلاحيه تاعها اسك بيريمي ولا مش بيريمي. هذه لا سوند فيزيكال. لا سوند فيزيكال هذه فيها لوي، هذه فيها لوي، فيها العين هذه اللي يخرجوا منها لي زورين، او كاينه عين منا وعين منا، دي ترو منا، ان ترو من هنا يخرج منها لي زورين. هذه سي لو كانال يخرج منه لي زورين، لو كانال هذا يخرج منه لي زورين، يهبط ويخرج من لي دو لو دو يعني كاين زوج عينين. كاين بالون ما تبانش من هنا، بالوني سيتادير كي ننفخو، كي ننجكتو السيروم سالي في هذه لا بارتي روج هذه في الكانال هذا دو بالونمون، نعمرو السيروم سالي 5 سي سي،
وننجكتوه هنا، ننجكتوه من لابارتي هذه. كي ننجكتوه من لابارتي هذه، لابارتي التحتانيه البا سو غونفلي. هذه نعدوها جينيرالمون بعد لا بينيتراسيون، بعد لانتروديكسيون دو لا سوند فيزيكال، سادير بعد ما ندخلوا لا سوند فيزيكال في بار المياه بار لوريتر vers le vessie. كي توصل لا فيسي نشوفوا لي جورين خرجت، اون فا انجكتي في لابارتي روج هذه دو سيروم سالي 5 سي سي رايحه لهنا تغونفل واحد البالوني كوم سا. لا سوند فيزيكال رايحه مش هتزل كاع لي فاغليسي تخرج المالاد ولا كذا، رايحه تتحكم ثم حتى النهار اللي نجيو باش نحو لا سوند فيزيكال هذيا رايحين نجبدو السيروم هذاك من لابارتي روج هكا، اون فا لاسبيري 5 سي سي اللي انجكتيناها وريسيرو لا سوند يعني نورمال. لابارتي هذيا جون هذيا سي لابارتي يخرج منها لي جورين، لهنا تخرج لي جورين من لابارتي جون هذيا. بيان سور جون هذيا تكون ادابتي بار لي كوليكتور جورين، بار لا بوش جورين، لهنا تكون داخله فيها الكوليكتور دورين. هذه هي لا سوند فيزيكال. بون هذه هي لا سوند فيزيكال. بيان سور عندنا لي كوليكتور. لي كوليكتور ها هو، هذا هو الكوليكتور، هذا هو لي كوليكتور. فوالا لي كوليكتور. هذه هي لا بارتي الفوقانيه، هذه اون فا لادابتي في لا سوند فيزيكال، في لا سوند فيزيكال في لا بارتي اللي يخرجوا منها لي جورين، ماهيش لا بارتي اللي عندنا فيها السيروم سالي هذيك قنفلناها. دون لا بارتي الاخرى تخرج منها لي جورين، ولا هنا لي جورين يهبطوا لي جورين من هنا من هنا من هنا من هنا. وهذا لا بوش دي جورين. لا بوش دي جورين واش فيه؟ لا بوش فيه دي جورين فيه لو نون دو مالاد، لو برينون دو مالاد اي لا دات، يعني وقته عندنا لا سوند فيزيكال هذه والكوليكتور نكتبوا لا دات هنا. ها هي بوش دو يوريني، محفظه للبول، يورين باك فيها 2000 مليلتر، يعني هذه فيها 2 لتر، 2000 مليلتر ولا 2000 سي سي، باسكو سي سي ايتيغال مليلتر. هذه فيها 2000 مليلتر ولا 2000 سي سي ايكيفالونت 2 لتر. ستادير ولهنا كاين لا بارتي هذه سي كيما نقولوا بتيت روبيني. كي تتعمر هذا الكوليكتور، هذا كي يتعمر الكوليكتور نجيبو ان بيدون ولا اون بوتاي فيد ونفرغوا لي جورين هذوكم. بيان سور نكونوا لابسين غون كذا وبابيت، نفرغوا لي جورين هذوما في البوتاي هذيك. البوتاي درك من بعد نعطيكم كيفاش في البوتاي ولا في بيدون نفرغوها. سادير هذه تتطلب لا سوند فيزيكال، تتطلب لاسيبسي روغوروز، اون غروند اسيبسي، باسكو سون اسيبسي تقدر نعدلو اون انفيكسيون لو مالاد. دونك لازم asepsie et une très grande asepsie pour éviter la pénétration des infections au malade, parce que c'est une porte d'entrée l'appareil génital, donc des infections. Le conducteur, on a puis 2 litres, 2000 cc, 2000 cc, puis c'est-à-dire là, 100 cc, 200 cc, 300 cc, 400 cc, 500 cc, 6, 7, 8, 9, 1000 cc هنا يطرا. ومن بعد 11000 12000 13000 14000 15000 يطرا ونص، 16000 17000 18000 19000 2000 هنا 2 لتر. كي تعمر هكا وكذا راهي نفيدوها. وبيان سور نكتبوا في لا في دو لا سيرفايونس هذيك الطبيه، نكتبوا لا كونتيتي لا دو ار اس قداه مدت لينا. بيان سور نعدو من بعد لا ديوريز 24 اور. لا ديوريز 24 اور راهو كيما نقولوا من 8 تاع الصباح تاع اليوم حتى 8 تاع الصباح تاع غدوه، 24 ساعه لا ديوريز، ماهيش 16 ساعه ولا 10 سوايع ولا 14 ساعه. لا ديوريز سي الكالكول دو 24 اور. دونك بور كالكولي لا ديوريز لازم نعدو التوتال تاع 24 ساعه ونقولوا للطبيب هو واش كاين كوم لا ديوريز كيما نقولوا 2000 سي سي بار 24 اور ولا 1000 سي سي بار 24 اور. انسي كو في لابوش هذه نقدروا نشوفوا لاسبي دي زورين، سيتادير لا كولوراسيون دي زورين، لون التبول، اسك احمر فيه لو سون، اسك روج فونسي، نشوفوا لا كولوراسيون دي زورين هنا. ورايحين ثاني نكتبوا لاسبي في لا في دو سيرفايونس
وان كا دون غروند انومالي نقدروا نكونتاكتو لو ميدسان نقولوا له مثلا راهو في لا ديوريس تاع الباسيون كاين مثلا ايماتوري، مثلا كاين لاطراج دو سون ولا كذا، نسينيالو الميدسان راه يجي وحتى هو يطلب دوتر اناليز ولا يكتب دواء للمريض ولا يطلب دي زيكزامان كومبليمونتير دي اناليز ودي راديو. سادير كي نشوفوا حاجه لازمنا نعلموا الطبيب. هذا الكوليكتور دورين سي لا بوش دي جورين. رايحين نحضروا ان ليبريفيون مزلق، سادير ليبريفيون هذا نعدو في لا سوند فيزيكال، هذا سيلوي دو بارافين، ونقدروا نحضروا لو جيل انستيزيك، لو جيل انستيزيك سادير لو جيل افيك ليكزيلوكاين جيل، نقدروا نعدو في لا سوند فيزيكال ونبينيترو لا سوند فيزيكال pour que la sonde vésicale تعدي في l'urètre, c'est-à-dire pour ne pas blesser le patient. Le traumatisme ولا blessure ولا كذا c'est un acte médical la sonde vésicale وتتطلب لاسيبسي. يعني نبقى نعاود لكم تتطلب اسيبسي كبيره، لازم كون ستيريل، لازم لو شون، لازم المرض نعدو له شون، نعدو له تواليت، ومن بعد نعدو له لا سون فيزيكال. تتطلب اون غروند اسيبسي لا سون فيزيكال. قلنا ان ليبريفيون لازم دي سيروم سالي، لازم سيروم سالي باسكو نعمرو من بعد السيرينغ، نعمرو السيرينغ بالسيروم سالي وننجكتو في لابارتي هذيك نتاع البالوني. دوك نعطيك من بعد. لازم كالكو كومبريس، فوالا كالكو كومبريس بروبر، لازم كالكو مورسو دو سبارادرا، فوالا كالكو مورسو دو سبارادرا، لازم un peu de bétadine, c'est un antiseptique, un peu de bétadine antiseptique. L'alcool chirurgical en cas de besoin, un champ ou quelques pinces, la boîte de pinces bien sûr, boîte de pinces, faire un ciseau, faire un pince à disséquer, pince décochère, c'est-à-dire quelques pinces, il y en a serré, on ne sait jamais نسحقهم, ciseau, بالك نبص بيه, point pince décochère, pince à disséquer, ça se peut نسحقهم. دونك بطبيعة الحال رايحين نلبسوا الغون ستيريل بعد ما درنا لافاج دي مان ولا ريفليكسيون دي مان افيك لو جيل هيدرو الكوليك. رايحين نلبسوا دي غون ستيريل ولا البافيت هذيا باسكو رايحين نخدموا رايحين نعدو لا ديوريز و افيك اون سوند فيزيكال. دونك لازمنا نحموا رواحنا ونحموا المريض، سادير نستحفظوا بالمريض ونستحفظوا فينا برواحنا من العدوى. درك اون سوبوزون بلي كاين اون سوند فيزيكال، درك اون سوند فيزيكال اون سوبوزون بلي لا سوند فيزيكال هذه ماسالي لا مالاد. هذا لو كانال دو بالونمون وهذا لو كانال دو جورين، سادير لي جورين يهبطوا من هنا، ولو كانال دو بالونمون من هنا. لو كانال دو بالونمون سيتادير كي ننجكتو دو سيروم من لابارتي هذه، كاين بالوني، كاين هذه البالوني هذه، كاين بالوني رايحه تتنفخ هذه، وهذوما لي دو زوي، هذه العين والعين يخرجوا منهم لي زورين، هذوما في لافيسي كي تكون هذه انسالي في لافيسي لي دو، هذه لو دو زوي هذوما يخرج منهم لي زورين. هذه البالوني درك نشوفوها كي ننفخوا درك هذه افيك سيروم سالي تدقم في البالوني هنا. فوالا vous pouvez regarder. فوالا هذه لا بارتي روج تاع البالون كانال دو، ها هي. لازم حتى تدخل السيرينغ لومبو دو سيرينغ يدخل قد. فوالا باش نحطوه برك جهد الماء هكا وننجكتو حتى الماء يخرج لبرا، نو لازم اون فالا انترودوير هكا حتى نحسو بيه بلي حكم. ومن بعد رايحين ننجكتو لا كونتيتي هذه دو سيروم سالي 5 سي سي. درك نشوفو لا بارتي هذه كي تنفخ. فوالا فا تيتر غونفلي، فوالا او قاعده تغونفل. فوالا سيتادير كي تكون في الفيسي، كي تكون في لا فيسي هذه رايحه تتغونفل كيما هكا، تتغونفل كيما هكا، يعني لا سون فيزيكال رايحه ما تجليساش، ما تخرجش من لوريتر تاع لو باسيون، من المياه ولوريتر دو باسيون، يعني تبقى شاده روحها، تبقى حاكمه روحها. فوالا كي نحو السورينغ، فوالا كي نحو السورينغ تبقى حاكمه. فوالا نحينا السورينغ تبقى حاكمه. كي نهار اللي نجيو نحو لا سون فيزيكال
رايحين نسبيرو من هنا. فوالا نسبيرو لا كونتيتي هذه il sera dégonflé. نشيرو فوالا ها هي ها ديغونفلت. نحبو نغونفلوها فوالا ها مغونفلة هكا. هذه تكون درك في البيسي دو في لا بيسي دو باسيون. اون سوبوزون بعد ما عدلنا لا سون فيزيكال هذه وركبناها له، نزيدو فوق فخذ المريض نعدو دو سبارادرا، نعدو ان مورسو سبارادرا ماهوش تحت فخذ المريض، باسكو تحت فخذ المريض اونكا يضر المريض ولا يطبق رجله الطير، دونك نعدوها فوق فخذ المريض. والكوليكتور ديورين إلي لا، هاو لي كوليكتور l'adaptateur de الكوليكتور ديورين هاو بلاسي هنا في الكانال دو زورين هو هنا. وهذه سي كوليكتور ديورين. فوالا الكوليكتور ديورين هاو فيه لي جورين، هاو جوناطر كلير. لا كونتيتي هنا 500 سي 500 مليلتر، ها هي 500 مليلتر 500 مليلتر. يعني نخلو لا ديوريس هذه تزيد، وبعد 24 اور بعد 24 اور رايحين نكتبو في لا فوي دو سيرفايونس نكتبو لا كونتيتي دو زورين باللي مثلا الباسيون هذا راهو جاب 1800 د لا ديوريس بوندون 24 اور ولا 1500 سي سي، ونكتبو لا كولوراسيون دي جورين اسك روج ولا جوناطر كيما هذه جوناطر. هذه هي لا ديوريس. لا ديوريس لازمها 24 اور، اقل من 24 اور ما نقدروش نحسبوها. اتمنى ان ينال اعجابكم هذا الدرس. لا تنسونا بجام واقتراحاتكم ومشاركاتكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.